السلام عليكم بنات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنايا كنا خرجنا نهار قبل عرفة هذه، كنت خرجت انا وختيتو، تغدينا هكا، بدلنا على خاطرنا، وكانت هنايا في المول. هنايا صبحة عرفة جبنا الكبيش، الحمد لله على نعمة الله، ما شاء الله ربي يبارك. كما راكم تشوفوا هذا كبيشنا. كنا صبحة عرفة جبنا الكبش هنا في الليل، عند صلاة المغرب. هنا نحضروا في الطاولة باش نفطروا، لأنه الدار كامل كانوا صايمين. هنايا نقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، عيد أضحى مبارك إن شاء الله عليكم وعلى كامل الأمة الإسلامية. هنا كما راكم تشوفوا حطينا فطيرنا المتواضع، درنا قريوشة طرونية صابلي هذاك تاع زمان، والحمد لله فرحة ما بعدها فرحة. برك درنا حلويات هكا بسيطة للفال فقط. هنا بعد ما ذبحنا بعد الصلاة وكامل، كنا ذبحنا، وللعلم صراحة حنايا ذبحنا في الباطوار، وكانوا هنا جابوا لنا كل شيء، كما راكم تشوفوا جاهز. كان الغديوة تاعنا كانت واجدة، درنا طعام طعام باللحم، والمرقة هكذا. وهنا كنا نوجدوا في الملفوف تاع الكبدة فقط، كان يدير مع القلب وهذاك الشيء والكلا وكذا. لا لا، احنا درنا برك كبدة باش نجهزوها للعشوة، باسكو ما يقعدلكش الوقت على بالك مع التقطاع تاع اللحم وهذاك الشيء، الوقت ما كانش. هنا صورت لكم هذا المقطع باش نوريكم الطريقة، مع انه كاين الكثير من المناطق الجزائرية، دير هذه الطريقة. أكيد إحنا عاداتنا ما شاء الله متنوعة، ونتشابه من منطقة إلى منطقة في الكثير من العادات والتقاليد ما شاء الله. كما راكم تشوفوا بنات، هنا كانت دير فيها على هذا الشكل. أنا كنت نصور فقط. هكذا تجيبوا هذه الشحمة هذه الرقيقة تاع الردة، حنا نقولوا لها، على بالش كي نتوما كتعيطوا لها، هي دير في وسطها الكبدة، وتقدر حتى مع القلب ولا الكلا ولا، وتدوري هكذا وتحطيها في ذاك ما باش كيسموه هذيك الحديدة هذيك اللي تاع الشوا، وهكذا ياخذ الشكل، بهذا الشكل كما راكم تشوفوا فيه واضح في الصورة، الصورة راها معبرة على روحها. هنا بعد ما كملنا كامل دوك الملفوفات، هنا خرجونا كما راكم تشوفوا، روحنا درنا لهم سلوفان، حطيناهم في الفريجيدير، هكا نحينا شي من الطريق. هنا كنا شربنا قهيوة ومن طون قعدنا هكا شوية، حتى تقطر على بالك النجا وكامل. كنا العشية كامل باش قطعناه كما راكم تشوفوا. وهذيك اللي راهي في الطبسي البنات درناها بونارين، حطيناها اكوتي باش نديروها في الكوكوط ونغلقوا عليها. هنا غدوة من ذاك، هنا كما تشوفوا كنا اون باراليل لاهين، نشويو. هنايا كنت، ليل الزوج، نهار الزوج إذا كنت متذكرة، كنت درت شطيطحة تاع هكا بالمصران محشي، مصران الغليظ محشي بالفيونداشي وهكذا. تحبوا نديرو معاكم كاش نهار بنات، ما كاش مشكل، نديرو معاكم وتشوفوا الطريقة، ويجي بنين بنين بزاف. هنا كنت طيبته في الكوكوط وراي نقلي فيه، درت له شويه زبده وحطيته في المقلايه يتقلى، وكنت قليت حتى هذا اللي راهو في الكوكوط. ايام بعد نقطعهم على حسب، هكا تقطعيه يجي البنات بنه، خصوصا مع الهاو كي في الطبق حطيته، خصوصا مع ديك المريقه وديك الحميصه، ما نحكي لكم تجي خاطره هكذا وكل شيء. ما عدا الاخ تاعي ما حب ما ياكلش هاد الحوايج، فواش درت له؟ درت له هنايا ايبولات وبالحميصه وعادي، بالحميصه والمرقه كما هي دايره في الشطيطحه تاعي، جات بنينه بنينه كراف. الا حبيتو نعطيكم الوصفه قولوا لي في لي كومونتير. هنا كذلك الليله الاخرى كنت في النهار درت كباب هكذا، والليله الاخرى درت كما راكم تشوفوا دي بروشيت، على هذا الشكل بالخضر، بصل طماطم، فلفل حار او بارد حسب الرغبه، وحاجه باينه اللحم بعد ما تكونوا ديروا له لي زيبيس. هنا لي زيبيس، عباره عن، ثوابل اللحم، فلفل احمر، يعني عكري او حار حسب الرغبة، ملح وشوي كمون وشوي فلفل اكحل. يعني انا ندير هاد الثوابل وكل انسان كيفاش. هنايا كنت وجدتهم صورتهم لكم. في الحقيقة ما كاش كاين اللي يصورني باش نشوفوا كيفاش خدمتهم، بصح تحبوا ندير لكم هاد الاطباق، يعني نديرهم لكم فيديوهات بالتفصيل، اكتبوا لي في les commentaires وان شاء الله ما يكون الا خاطركم خواتاتي. هنا كي كملت شويتهم في الطاجين ما لقيتش عندي الفحم للاسف، فاضطريت اني نشويهم في هذا الطاجين. كنت نشويهم في ال panineuse، طول عليا، كنت مزروبه، كنت يا البنات منا نشوي، وفي المقله الثانية كنت دايرة الفريت نجري. فان شاء الله يعني تكون عيدكم فات مليح. ما تنسوناش بال like وال commentaire الله يخليكم وال partage، وصحة عيدكم مرة أخرى خواتاتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.